اوقات على الفيسبوك مثل يلي عم ببيع بمحل، اخر النهار بيجي بيطلع وبيقول شو قديش الغلة اليوم، وهو عم يجمع مصريات بيعة النهار كله. وهيك الفيسبوك قديش الغلة اليوم لايكات للصفحة او لل post. مع تحياتي من ومضة، ميشلين حبيب.